سلام شيرات، سلام خواتاتي صحاباتي، كي راكم بخير غاية؟ لاباس؟ راكم مليح؟ الصحة مليحة؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا لاباس. جيتكم اليوم بروتين شباب، جبت لكم بسبوسه الله الله شابه وبنينه، مقادير مضبوطة، ديريها وعينيك مغمضين. وهاد الوصفة هذه spéciale لرمضان، قلت لكم هاد البسبوسه شوفي اسهل منها ما كانش، كاين بزاف اللي ما تصدق لهمش، بصح بالطريقة تاعي تجيكم بزاف شابه اخواتاتي. وتاني غادي نوري لكم واحد ال hachoir شريته، هاد ال hachoir blindé جاي بزاف شباب ورخيص تاني ومشي غالي خواتاتي، يطحن كل شيء وراه promotion، شريته ب 150 الف. وهنايا شريت هاد المغارف الصغار، دوك نزيد منهم، عجبوني جايين كشغل هكا غامقين لداخل وجايين مدورين، جايين بزاف بزاف شابين خواتاتي. مع هذا ال moule كان عندي واحد وزدت شريت واحد باش نكمل، كي ندير 24 حبه طيح لي 24 حبه خير من اللي طيح لي 12 حبه. المهم خواتاتي هادو هما المشتريات اللي شريتهم هنايا لسيدنا رمضان ان شاء الله. وهاد ال hachoir انا عندي وحده بصح هادي عجبتني، صبتها promotion 150 وصبتها تاني 200 اخواتاتي، وعند هذاك البلاع تاعها الفوقاني 200 مع هذاك ال joint وكاع، ماشي كيما الغوج اللي عندي. انا عندي وحده في الغوج من دوك الوالا كاع تعرفوهم، وعندي وحده صغيرة تاع البصل Moulinex، راهي عندي في حاجة تاع 9 سنين ولا 9 سنين ونص كيما هكا، شا ولا صغيرة غير تاع بصل ولا حاجة صغيرة. الشايله هذه عجبتني، جاية noir وجاية بال doré شابه، في الكبيرة 180، بصح ندمت لي ما ديتش الكبيرة خواتاتي، شواله ما فيهاش ثلاثة تاع les options كيما هكا، على هذيك اللي ديت هاد الصغيرة. بصح الخطرة الجاية ان شاء الله بربي غادي نشري كبيرة، كبيرة مليحة تعجني فيها وكاع، جاية شابه شابه اخواتاتي. المهم هادو هما المشتريات اللي شريتهم باش نكمل بهم الدوزان تاع رمضان ان شاء الله. كاع نحيلها كاع هذاك ال zeste تاعها نسحقوه هو الاول. هيا الشيرات j'aime و commentaire la vidéo، ونقول لكم خواتاتي صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. انا نسيت شتو، بصح نقول لكم كي ننسى فكروني. هاي والشيره جيبي لي حبه تاع التشينه كيما هكا، هذه البسبوسه غادي نديروها بالتشينه خواتاتي. جيبي لي حبه تاع التشينه كيما هكا، ايا ديري قضبيها قلعي منها كاع هذاك ال zeste بهذه الطريقة، وقضبي الحبة قسميها على زوج وروحي عصريها عصريها هنايا باش نسحقوا هذاك الكاس تاع ال jus تاعها تاع التشينه كيما هكا، قضبيها عصريها. علاش ديري قلعت لها ال zeste هو الاول؟ خاطش كي نعصروها ما غاديش نطيقو نقلعو منها هذاك ال zeste كيما هكا. وخريها على جهة، جيبي هذيك الزلافه تاعك ديري فيها زوج حبات تاع البيض فوق هذاك ال zeste تاع التشينه، قضبي لي فنجان كيما هذا تاع قهوة كحلة، كاع عندنا فنجان كيما هذا في ديالنا، ما كاش اللي ما عندهاش فنجان كيما هذا، الا ما كانش فيه les couleurs يكون ابيض ولا كحل ولا couleur. ديري لي كاس واحد تاع السكر كيما هكا، نزيدو منه عبر تاع الحليب، ونزيدو منه نص عبر تاع الزيت، وعبر واحد تاع هذيك التشينه اللي كنا عصرناها. قلت لك هاد البسبوسه تجي ساهله ماهله، بنتها بنه خواتاتي، وتجي مشربه ما تجيكش هكاك شغل ملكده، ما تجيكش يابسة لداخل. هذه هي البسبوسه اللي راكي تحوسي عليها في ال moule الاسطوري العجيب اللي صغير صغير هذاك ال moule، بصح يقطع لك علامة خواتاتي. ال moule هذا فيه 10 على 30، 20 على 30، فيه 20 على 30. هيا باش يكون على بالكم القطر تاع السني ولا ال plat اللي راح ندير فيه شحال فيه. درت هنايا هذيك التشينه اللي عصرتها، درت عبر تاع السكر، عبر تاع الحليب، نص عبر تاع الزيت، وعبر تاع التشينه. هيا كاع ضربه واحدة، خلطيهم بال fouet هكا، ما تسحقي لا batteur لا والو، غير بال fouet وخلطي. قلت لك هاد البسبوسه تجي بزاف بنينه وبزاف شابه خواتاتي. خلطيها غاية الغاية كيما هكا، ومن بعد شا غادي نزيدو لها هذاك السميد، دوك تشوفوا السميد اللي غادي نديروه، ونزيدو معاها خمارة تاع الكاطو، ونزيدو معاها زوج مغارف تاع الفرينة. هايوا هذه هي حبيبتي. تبغي ديريها تاني في نقولوا حنايا كل واحد وحده هكا في دوك les moules الصغار، تبغي ديريها في ال moule الكبير كيما بغيتي ديري ديري. ايوا الشيرات كيما قلت لكم كيما تبغوا ديروها ديروها، شواله الفايدة والحصول تاعها تجي شابه. غادي ندير هنايا زوج مغارف كبار تاع la noix de coco، زوج مغارف كبار تاع la noix de coco خواتاتي. noix de coco يعطيها واحد البنه شابه. بغيتي ديري نتيا الكاوكاو ديري الكاوكاو. عندي هنايا السميد المتوسط، ما ديريش السميد رقيق، خاطرش علاه السميد رقيق غادي تجيك شغل معجنه وتجيك ملكده. ديري سميد متوسط، عندي 3 عبار سميد متوسط، 3 عبار سميد متوسط مع زوج مغارف تاع noix de coco. هكا راني نقول لكم في الوصفة. ونعاود نقول لكم فيها باه ما تغلطوش وتجيكم شابه وتنجحوا فيها. هايوا هنايا زوج مغارف noix de coco، زيدي لهم 3 عبار تاع السميد متوسط. درت زوج عبار هما الاولين نخلطهم غاية الغاية، ودوك نزيد العبار الثالث ونزيد معاه زوج مغارف تاع الفرينة، ونديروا باكية خميره الحلويات. هايوا في العبار هذا ديري غير باكية وحده، ما ديريش زوج، باكية وحده هكاك. هي خلطيهم غاية الغاية كما راكي تشوفي. وهذا مكان. والشيرات اللي خرجوا اللي في العطلة، اللي راكم في دياركم ولا راكم عند خواتاتكم ولا صاي حبيبتي، نقول لك هذا هو الوقت باه ترجعي لدارك وباش كما قالك تلمي صويلحات وليداتك. وهذا هو الوقت حبيبتي، هذا هو الوقت. هنايا درت هادوك زوج عبار اللي شتيهم تاع السميد، زدت لها هاد العبار تاع السميد المتوسط تاني. صافي درت 3 عبار بهذاك الفنجان اللي شتيه تاع قهوة كحلة. ايوا نخلطهم غاية الغاية، ومن بعد نزيد لهم زوج مغارف فرينه ونخليهم نخلطهم مليح، نخليهم على جهة. نشعل الكوشة تاعي نخليها تحمى غاية، تحمى علامة. هيا ونروح نجيب السني تاعي ونفرغ. هنا درت sachet وحده خمارة تاع الحلويات، درنا غير وحده ياك، ما درناش زوج ولا ثلاثة، درنا غير وحده. خلطيها كيما هكا في وسط هذاك السميد، ومن بعد زيدي زوج مغارف تاع الفرينة، وهذه هي البسبوسه تاعك راهي كما قال لك كملتي المقادير تاعها. ها بني الشيرات هنا كما قلت لكم هذا هو الوقت باش ندخلوا كما قال لك مع وليداتنا، نبدا كما قال لك القراية وتبدا قال لك الحفيظه، وتبدا surtout كما هذا الشهر شوية مزير. على بالكم الشيرات الشهر الداخل يدخل علينا رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر والبركة ان شاء الله والخيرات ان شاء الله يا ربي. ونقول لكم اللي فات في الفصل الاول عاودوا كما قال لك عوضوا في الفصل الثاني، معليش خواتاتي وقفوا مع وليداتكم وخلوهم يقراو، وخلوهم الفصل الثاني شوية ضيق ماشي كما الفصل الاول طويل. الفصل الزوج ضيق خواتاتي، راه بالخف الفروض، بالخف الاختبارات، بالخف تجي هذيك العطلة ثاني تاع الربيع وهي رايحة كما هكا حتى نكملوا ان شاء الله مع وليداتنا ويربحوا وينجحوا ان شاء الله باذن الله. الشيرات قلت لكم اللي عندها والديها حيين، واللي عندها ميمتها، واللي عندها خواتاتها، واللي عندها اشبعيهم مادامهم حيين. بصح شي لا ما تصمتيش وما تطوليش، surtout اللي عندك وليداتك قباح وعندك وليداتك كما قال لك النار وبو عمار، غير روحي لدويرتك خير من اللي طردوك. والله الشيرات خاطش علاه الدراري تاع دروك ما راهمش ينقضبوا، ما راهمش يشدوا، surtout اللي عندها الدراري يترباو. والله العظيم صدقوني الشيرات الى الله غالب، الله غالب كما قال لك دروك ما راهمش ينجموا، surtout الوالدين كي يكبروا ما ينجموش هذاك الحس تاع الدراري. هنايا درت شوية قطايف، كانت عندي شوية قطايف محمصين، درتهم هكا في السني بعد اللي دهنتو بشوية تاع الدهان. هيا درت هذوك القطايف وزدت فرغت هذاك الخليط تاع البسبوسه، زدت له شوية تاع القطايف من الفوق كيما هكا، وندمره للكوشه يطيب خواتاتي. هايوا هذه هي الشيرات كاش حضرتو رمضان، كاش ما شريتو، كاش ما وجدتو، كاش تحضيرات، كاش كرتونة رمضان، كاش ما شريتو. كاين اللي دروك راهم يشرو في قش العيد خواتاتي، والله العظيم كاين اللي راه واجدها راهي تشري في قش العيد وتوخر فيه. انايا وحده من الناس ان شاء الله قدام رمضان نبدا نوخر لبناتي في قش العيد، parce que علاه القش هذا اللي غادي تصيبيه دروك غادي تصيبيه في العيد ولا ما تصيبيهش كاع. المهم دخل قش شباب، surtout اللي عندها البنات دخل واحد القش ما شاء الله الشيرات. هنايا نروحو نديرو ال sirop تاعنا. ال sirop هنا درت زوج كيسان تاع السكر نقابلهم بربع عبار تاع الماء، صافي زوج عبار تاع السكر تقابلهم ربع عبار تاع الماء. ندير لهم tranche تاع التشينه هذيك اللي عصرتها، قلعت منها واحد الطريف كيما هكا درتها فيها وخليتها تغلي فوق النار خواتاتي حتى من غلات. دخلتها فريجيدير خليتها برد، ايا وجبت البسبوسه تاعي كانت طايبه وشربتها، شربت البسبوسه تاعي. شوفوا هنايا الشيرات البسبوسه كيفاش جات علامة علامة خواتاتي. وبغيت نقول لكم الشيرات بالنسبة للبسبوسه كي تبقاو تشربوا فيها كيما هكا، من تفرغي ال sirop تاعك وتشوفيها راهي تشرب كيما هكا، عارفي البسبوسه تاعك راهي ناجحة 100%. هي كي تولي تشربي فيها وتشوفي بلي داك ال sirop قاعد يلعب من الفوق ما شرباتهش، عارفي البسبوسه تاعك ما راهيش ناجحة وراهي معجنه من الداخل. هنايا قربي البسبوسه هكا بديت تشربي فيها، شوفي هنايا بهذه الطريقة نوري لكم. شوفوا شرباتها ليه لو كان زدت لها كسرونه وخد اخرى تاع ال sirop كانت تشربها. شاول انا ما كثرتش، كون غير كثرت لها ال sirop خواتاتي شربت لي كاع هذيك الكاسرونه شربتها، والله جات واحد البسبوسه ما شاء الله. هنايا زوقتها بشوية تاع noix de coco، وهذا ما كانش عندي les cerises الحمرين، ما كانش عندي، كان عندي غير noix de coco، زوقتها به كيما هكا وصاي، درت لها شوية les tranches تاع التشينه من الفوق، وهذه هي البسبوسه تاعي حاضره شابه ما شاء الله. هكا تسربيها مع لاتاي ولا مع قهوة حليب، تجي تاني ما شاء الله خواتاتي. وجدوها لوليداتكم غدوه الدخول المدرسي، ياكلوا طرف كيما هكا مع الصباح حلو مع القهوة ولا مع الحليب تاعهم ولا، ويروحوا يقراو خواتاتي. هذه هي على بالك، هذه هي الام تخمم تدبر تحضر وتدبر كل حاجه. كما قال لك، من نجو نرقدو نخمو في العشاء، من نعشوهم ونرقدوهم نخمو في الفطور تاع غدوه. هذه هي الام، الله غالب، ربي يخلينا صحتنا ويخلينا كما قال لك نوقفوا على وليداتنا ونوقفوا على ديارنا ونوقفوا، والحمد لله يا ربي والشكر لله. الحمد لله اللي دخل علينا 2026 ورانا بصحتنا ورانا كما قال لك واقفين على دويرتنا واقفين، والحمد لله. والتحيه لكل ام واقفة على وليداتها واقفة على دارها، نقدم لها التحية. اخواتاتي، شوفوا البسبوسه تاعي كي جات طالعه، جات مفشوشه، الله الله. شوفوا شوفوا كي جات دايره، والله العظيم تاكلي منها ما تشبعيها. شوفوا واحد البنه وواحد الخفية ما نقول لكمش خواتاتي، روعه روعه. هذه البسبوسه هذه غير جربيها وقولي لي، جربيها بهذه الطريقة تاعي في ال moule كيما هذا صغير، ما تدي لك لا تكاليف بزاف، ما فيها حتى حاجه، حتى السكر وما تديلكش بزاف. شوفوا داك ال sirop كي راه يخرج منها، ما شاء الله خواتاتي، جات روعه روعه. شنو نقول لكم، غير جربوها بهذه الطريقة وردوا لي في الخبر. كيما قلت لكم الشيرات، كاين اللي راهي تشري في قش العيد، كاين انا ان شاء الله باذن الله غادي نشري في هذا le mois تاع جونفي، غادي نشري قش العيد وغادي نبارطاجيه معكم. اكيد نبارطاجي معكم كاع شا غادي نشري لهم كل شيء ونديرها في فاليزا ونبلع عليهم. نهار العيد كما قال لك نصيبهم كل حسنه، ماشي الناس صايمه وانا نجري كما قال لك على قش العيد. ما راهمش صغيرين، كون راهم صغيرين وغراوين وبصح راهم كبارات الحمد لله يا ربي، نشري لهم وصاي. هذا ما كان. هنايا رحت انا ومرت خويا للمحل تاع رحيم، هنايا وين يبيع هادو les tapis تفريشات وكاع. هيا رحت انا وياها، هي بغات تشري تفريشه خواتاتي، هي بصح شغل الموديل ماشي على حساب المطرح تاعها، هي المطرح تاعها طويل. هي وهاد اللي صابتهم قلت لها يقلك تخيطي، ما يليقلكش تشري parce que هذاك الطول ما يخيط في هذا الموديل. راكم تشوفوا انا عجبوني هاد les modèles اللي يشوفوا روعه روعه خواتاتي. عنده les couvre-lits، les couettes، كل حاجة عنده. ورينا تشوفي العبار. شابه خواتاتي. هنايا عند هذا رحيم عنده سومه شابه روعه روعه خواتاتي. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذوك les tables، شوفوا كل حاجة كان عنده. اللي بغات تشور دارها، اللي بغات تشور شومبرتها، اللي بغات تبدلي التفريشه، تبدلي القطاني، تبدلي زعما الحمد لله كل شيء راه كاين. بكي على دراهمك، هذا ما كان، كل حاجة وسومتها، كاين الغالية وكاين الرخيصه. هايوا هو داير سومه شابه خواتاتي، منقص من كل شيء، وتلقاي عنده غير qualité الشابه، surtout التفريشات اللي جابهم هادو. انا عجبتني وحده، ان شاء الله بربي نشريها ونديرها في بيت القعاد، نبدل بينها وبين هذيك تاع يعني دايرها في البيج، عجبتني خواتاتي. نزيد لها tapis روحي تشوفي هذاك ال marron خواتاتي، بصح منها. هنايا كما راكم تشوفوا الطابيات على كل نوع، الحمد لله كل حاجة شابه عنده خواتاتي. وهنا جينا للدار، شرينا شوية تاع les éclairs، شوية تاع هذه زلابيه، بنتي تبغي زلابيه وتبغي هذاك البنان، شرينا لها شوية مع هذيك ال tranche الكبيرة تاع la pâtisserie، شريناها باش نتقهواو بها ويدخل علينا العام شباب والعام حلو ان شاء الله يا ربي. ونقول لكم خواتاتي هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، وهذا هو الروتين تاعي تاع نهار اليوم. ما تنساوش ال j'aime واشتراك في القناه، ونقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله.